سبحان الله ما شاء الله. إن المتقين في جنات ونهر. سبحان الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ما شاء الله. إن المتقين في جنات ونهر. الله. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله يحفظك. الرحمن سبحان الله. علم القرآن. ما شاء الله. ما شاء الله. الله أكبر. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. الله والسماء رفعها ووضع الميزان. الله أكبر. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. الله. ما شاء الله ما شاء الله.